السلام عليكم الزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح ندير معكم وصفه تقليديه جزائريه نديروها من بكري وهي حلوه الطابع. نحتاج للوصفه كيلة تاع البيض. انا الكيلة تاعي درت لي 6 بيضات وزدت 2 بياض بيض و2 صفار نخليهم ندهن بهم الكاطو. كيلة تاع الزيت، كيلة تاع السكر، ندير كيلة تاع لا مايزينا. بكري ما نديروش لا مايزينا، الوصفه الاصليه ما فيهاش كامل لا مايزينا، فيها غير الفارينه. وعندي هنا الفارينه وعندي 2 لافاني و3 خماره باش تطلع مليح ودير لنا التشققات. نبداو على بركه الله، بسم الله. نديرو السكر، نزيدو البيض، درك نخلطو مليح حتى يذوب لنا السكر تماما. نقدروا نستعملوا الباتور ولا نستعملوا الكف تاع اليد كيما تحبوا. نديروا لافاني، نزيدوا الزيت، نخلطوا مليح لي زانغريديون مع بعض. درك نزيدوا لا مايزينا، نزيدوا الخميره، كل 2 بيضات ندير لهم وحده خميره. انا هنا عندي 6 بيضات صافي درت 3 سواشيات تاع الخميره. درك نخلط كل شيء مع بعض. درك نزيدوا الفارينه، كي نخلطوا الكاطو لازم نخلطوه برك بالاصابع. نزيدوا هكذا الفارينه حتى نتحصلوا على عجينه تكون تتلاصق في اليد. هذا هو القوام تاع العجينه اللي لازم تحصلوا عليه، لازم يكون يتلاصق في اليد. انا درك نجمع العجينه نتاعي مليح، نديرها في ان ساشي ونخليها ترتاح. بعد ما ارتاحت العجينه نتاعي درت هنا في سنيوه بابي كويسون ونهي هكذا 2 ساشي د كونجيلاسيون، نقطعهم كيما راكم تشوفوا باش نحل عليهم العجينه. درك نجيب شويه عجينه نخدمها مليح حتى تولي ليس كيما راكم تشوفوا. بعد ما ارتاحت ولات ما تلاصقش في اليد. نحلو شويه العجينه تكون خشينه. اللي يحب الكاطو تاعو يكون بومبي يطبعوه هكذا بالساشي، اللي يحبو نورمال ينحي الساشي ويطبع الكاطو تاعو عادي. انا نطبعوه هكذا بالساشي.
كي كملت طبعت كامل الكاطو تاعي، ندهنو بصفار البيض وندير له شويه سكر ولا شويه فيرميسال. درك نديرو في الفور يطيب. فوالا كيما راكم تشوفوا الكاطو تاعي ها واجد، ان شاء الله تجربوه يعجبكم. اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا جيم واشتراك في القناه مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.